من امرأة على ضفة الدانوب. القلب نهر هادئ، كل الذي في النهر يجري مدركا أن النهاية مثله ماء، وأنت نهاية تنساب في كغيمة تمتص رائحة الضفاف وزرقة الدانوب. كم عيناك هاربتان، هاربتان فيه وراء لون فاتر، هو صوتك المجروح في همساتك الأولى وبعد قاتم كالجسر بين الضفتين، وفيك نهر من هوى، والحب فيك تنفس الوردات، أمنية الرجوع إلى بلاد أتعبتنا غربة وتسلقت أحلامنا. نحتاج نفسينا معا فينا انصهار الوقت، لا نحتاج أكثر من مساء نحتسيه أمام نهر قهوة ملأى بطعمك وانحصار الخوف. كم أحتاج أن نمشي طريقا ليس يعرفنا، ولا نحتاج منه سوى المفاجأة التي تجتازنا ببنايتين ومفترق.